السلام عليكم المتتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. كنشكركم بزاف على الاشتراك ديالكم وعلى اللايكات وعلى المشاهده، جزاكم الله خيرا. اليوم غادي ندير مع هذا الخبز، غادي نشاركو معكم. جا زوين بزاف هذا الخبز، رائع، وقلت غادي نشاركو معكم. جا بحال ديال المخابز. هنا درت الدقيق، درت الفورص، درت شوية ديال الفينو، وهنا درت شوية ديال الخميره، ملعقة ديال الخميره، معلقه ديال الملحه، ودرت الماء دافي. غادي نخلط بحال هكا باش نعرف شحال خاصني ديال الماء باش نديرو يتعجن في الماكينة. صافي، هنا راه تعجن، ضفت ليه شوية ديال زيت الزيتون. هنا راه خمر العجينة ديالنا، خمرات. صافي، درت شوية ديال الدقيق الفينو وشوية ديال النخاله رقيقه. هانتوما كما كتشوفوا معايا، تابعوا معايا مزيان. غادي نديرو في شوية، غادي نديرو في النخاله، شوية غادي نديرو في سميتو هذاك الشوفان. صافي، وكنحطو في الصينية ديال الفران مدهونه بالزيت. وهانتوما معايا غادي نستمر بهذه الطريقة. غادي ندير معكم واحدة اخرى، كنحطها في الجهة الثانية، كنحطها في سميتو في النخاله. صافي، وكنحطهم في الصينية مدهونه بالزيت. غادي ندير ديال الشوفان دابا، غادي نفس الطريقة، غادي نبقى نحط ليها الوجه ديالها في الشوفان. صافي، هادو ديال الشوفان. كذلك ملي كتكون عندنا التشيشه كنديروهم في التشيشه. هذه درتها في الزريعه. صافي، دابا غادي نخليهم يخمروا يرتاحوا حتى يتضاعف الحجم ديالهم. غادي ندير لهم واحد التقيبه في الوسط وندخلهم للفران. هادو ديال النخاله. هنا الخبيزات ديالي طابو، هانتوما كيف جاو زوينين. هذه تحرقت شوية من الجنب، ولكن معليش ماشي مشكل، ماشي شي حرقه كبيرة. هادو جاو زوينين وجا خفيف. هادو ديال الشوفان، هادو ديال النخاله، جاو روعه ديال النخاله، جاو زوينين بزاف، وفيه واحد المذاق زوين وواحد الريحة كتطلع منه، زعما زوينة بزاف. اش غادي نقول لكم، زوين زوين هاد الخبز وساهل، بلا ما يعني الكوزينة ما كترونش بزاف ملي كنديرو هكا في الصينية. ها هو كي جا من الداخل، جا زوين، جا رائع، جا بحال البونج، يعني جا مفشفش من الداخل. هذه ديال الزريعه، هذه زوينة، كليناها باقا سخونة.